صباح الخير. النهاردة أول يوم عيد الفطر المبارك. نهنئ جميع إخواتنا المسلمين بعيدهم عيد الفطر المبارك، نطلب من الله أن يكون عيد سعيد عليهم وعلى الأسرة جميعا وعلى الأمة العربية والأمة الإسلامية ومصر جميعا. وكما أيضا نطلب السلام لجميع المسيحيين داخل مصر وخارجها. كثير في هذه الأيام من المسيحيات يتلقون بعض المشاكل سواء داخل الشوارع أو خارجها، حاجات ومشاكل كتيرة. آخر ما نتوقعه هو آخر التطورات بواقعة شقيقة أبانوب اسكندر، ويكشف عنها مصدر أمني. ماذا حدث؟ تعالوا نشوف تفاصيل واقعة تحرش بفتاة داخل ميكروباص بمصر الجديدة. تقوم القوات الأمنية بوزارة الداخلية بفحص مقطع فيديو مصحوب بتدوين متداول عن واقعة التحرش بفتاة داخل ميكروباص بمصر الجديدة، وتكثف الأجهزة الأمنية بالقاهرة جهودها لجمع التحقيقات في الواقعة للوقوف على ملابستها. بعد نشر شخص يدعى أبانوب اسكندر مقطع فيديو على موقع التواصل الاجتماعي تويتر يوثق مجموعة من الصور ومقاطع الفيديو لشاب قام بالتحرش بشقيقته بعد ممارسته فعلا فاضحا أثناء محاولة ممارسة العادة السرية أمامها للفتاة داخل الميكروباص بمنطقة شيراتون في مصر الجديدة. أين الأخلاق؟ أين التربية؟ لقد انتشر الفساد بجميعه، وانتشرت قلة الأدب بكل أنواعها. وكتب أبانوب على صفحته الشخصية: أريد حق أختي، ده من حقك. بعد أن نشر مجموعة من الصور ومقطع فيديو يتهم شابا بارتكاب أفعال غير لائقة وغير مهنية داخل ميكروباص مع أختهم. وتابع منشورات أبانوب: أنا مش عارف نروح فين ولا نيجي منين، بجد إخواتي مش عارفين يعيشوا من اللي بيشوفوه كل يوم في الشارع، مشيرا إلى أن مقطع الفيديو يوثق فعل فضيحة ارتكبها هذا الشاب أثناء تواجده على الكرسي الأخير داخل الميكروباص. وقامت خلاله أختي بتصوير مقطع فيديو لتقديم شكوى ضد هذا المتهم. وفي سياق آخر قال المستشار الدكتور حنفي الجبالي رئيس مجلس النواب أن مجلس النواب أصدر قانونا يشدد عقوبة ختان الإناث وهو بمثابة جناية، كما أصدر مجلس النواب تشريعا تضمن عقوبات رادعة لمواجهة التحرش وهي عقوبات شديدة. جاء ذلك خلال الاجتماع البرلماني العربي الآسيوي السنوي للسكان والتنمية في مجلس النواب، والذي شارك فيه عدد من ممثلي البرلمانات العربية والآسيوية ووزير التخطيط ووزارة التعاون الدولي ورئيس المجلس الوطني للشؤون الخارجية. وأضاف الجبالي: المجلس يلعب دوره ويعتبر المجلس في بداية الطريق نحو حماية حقوق الإنسان في كافة المجالات ورفع مستوى المواطنين وحل مشكلة السكان. إلى متى نعيش في هذه الجرائم؟ إلى متى نعيش في هذا السواد اللعين؟ سواد أشخاص لا يعرفون معنى التربية ولا معنى الأخلاق. مر صيدلي يصفع بالألم على وش سيدة مسيحية من أجل أنها كانت ترتدي ملابس أو لا ترتدي حجابا. هذا الكلام أصبح كلام سيء للغاية، كلام به تعبيرات موجهة للدولة المصرية. ليس أي ذنب للدولة المصرية، ولكن لابد أن ندافع عن مصر، ولكن لابد أيضا أن نقول لابد من تطبيق القانون واحترام القانون. إلى متى يكون هذا الشباب أو هؤلاء الشباب إلى هذه المرحلة؟ حقيقة الأمر الموضوع أصبح أكثر سخافة.
وشخص يكشف مفاجأة عن واقعة تعدي صيدلي على فتاة مسيحية. بعد جلسة صلح عقدت بين الصيدلي علي أبو سعدة والسيدة نيفين صبحي في قرية سبك يوم الأحد مركز أشمون بالمنوفية، بعد أن اعتدى عليها لأنها لم تكن محجبة وكانت ترتدي نصف كم في شهر رمضان. قام المحامي سعيد عبد المسيح بتصريحات خاصة أن المشاركة في جلسات الصلح العرفي جريمة وفقا للمادة 144 من قانون العقوبات التي تنص على جنحة أو أمر بالقبض عليه. كذلك كل من ساعده بأي طريقة على الهروب من القضاء بعلمه، وهكذا يعاقب بالسجن من 3 إلى 7 سنوات إذا حكم على من أخفيه بالإعدام. إنه يعتبر الفرد شريكا في الجريمة إذا كان لديه العلم بالحدث أي واقعة الجريمة واستطاع الإبلاغ عن الجريمة، لكنه فشل في تحقيق ذلك إهمالا أو متعمدا، وبالتالي فإن هذا الشريك يسمح للجاني بمواصلة تنفيذ جريمته حتى لو كان بإمكانه منع الجاني، إما من خلال الحظر المباشر أو من خلال الاتصال بالسلطات، وقد يصبح هذا الشخص مؤيدا للجاني بعد ارتكاب الجريمة بدلا من متفرج بريء. وتابع القانون يحدد درجة المشاركة في الجريمة، وإن عملية المشاركة لا تعتبر عادة جريمة يعاقب عليها وإن كانت تتعارض أحيانا مع المفهوم المقبول، وقد يصبح الشريك متآمرا في الجريمة اعتمادا على درجة تورطه وهل تمت الجريمة أم لا، مما يجعل مفهوم المشاركة أو التواطؤ من جانب الفرد مسؤولا جنائيا عن أفعال الآخرين. وعملية المشاركة في ارتكاب الجريمة قد تشمل دعم الجاني والتآمر معه، وغالبا ما يشار إليها باسم المسؤولية القانونية لدعم الجاني من خلال المشاركة في ارتكاب الجريمة. أحمد سالم: ماذا لو تعدى صيدلي مسيحي على منقبة؟ كان زمان الدنيا ولعت. شن الإعلامي أحمد سالم هجوما حادا على الصيدلي علي أبو سعدة الذي هاجم السيدة نيفين صبحي في قرية سبك يوم الأحد مركز أشمون بالمنوفية لأنها لم تكن محجبة ولابسة نص كم. وقال سالم على حسابه عبر فيسبوك: هو الصيدلي بتاع المنوفية وهو ابن مين في مصر عشان تسيبوه كده؟ تعدى على السيدة نيفين صبحي، وأتمنى ألا تتحدثوا عن فتنة لأن ما يحدث هو الفتنة نفسها، وأعتقد أنه إذا تم عكس الحادث وكان هذا الصيدلي مسيحيا واعتدى على منقبة كان زمان الدنيا ولعت من إخوتنا وإخواننا إياهم. وأكد أحمد سالم أنه كان سيطالب بالقبض على مرتكب الحادث بغض النظر عن دينه أو منصبه أو اعتذاره أو لا، وختم بقوله: يعني الذي ضرب رجل أمن الكومباوند يسجن، واللي ضرب ست متصالح معاه. يذكر أنه تم عقد جلسة صلح عرفية عندما تنازلت سيدة من قرية سبك يوم الأحد في بشمون بالمنوفية عن حقها بعد أن اعتدى عليها صيدلي بصبعها بسبب ما لبسها وأنها كانت تمشي بشعرها رغم علمه بأنها مسيحية. وندعو الجهات المعنية إلى اتخاذ الإجراءات اللازمة لتطبيق قانون مناهضة السلوك العدائي والمذهبي الذي يخرج عن مفاهيم التعايش والمواطنة واحترام الحريات الأساسية. وتابع الحزب الوطني الديمقراطي بأسف واستياء ما تم نشره وتداوله حول ما اعتبره إجبار سيدة مسيحية على المصالحة بجلسة عرفية مع صيدلي قام بضربها بسبب ملابسها والتي وصفها بأنها غير محتشمة في رمضان. ربنا ينجدنا وينقذنا. تحيا مصر، تحيا مصر، تحيا مصر بكل ما يحدث بها لأنها وطننا وأحب إلى قلبنا. شكرا لكم أحبائي الأعزائي، لا تنسوا اشتراككم بالقناة، قناة الملكة والأمير. مساء الخير أحبائي وأعزائي، كل عام وأنتم بخير، وكل سنة وكل إخوتنا المسلمين بخير بمناسبة عيد الفطر المبارك لهم بعد صيام شهر رمضان المعظم لهم. هناك أقاويل كثيرة وأفعال كثيرة. أقاويل أن الفتاة القبطية القاصر دميانة أيمن تركت دينها المسيحي. هل هذه الأخبار أخبار حقا؟ ولماذا كل هذه الأقاويل منذ بداية هذا الشهر، شهر إبريل الماضي،
وكل هذه الأحداث في شهر رمضان من أجل توقيع الفتنة بين إخوتنا. ولكن حقيقة الأمر أصبح كثير من الإطالة وكثير من الهمجية وكثير من محاولة الواقعة بيننا وبين إخوتنا، ولكن لن يتمكن أحد أبدا لهذه الأمور الآسفة. وتمكنت رجال الأمن من إعادة الفتاة القبطية القاصر دميانة أيمن طلعت صاحبة العمر 15 عاما، والتي اختفت أول أمس في بهتيم بشبرا الخيمة. خد بالك من الكلام، أول أمس. ويتم الآن إنهاء كافة الإجراءات القانونية تمهيدا لتسليمها لأسرتها. من هي دميانة أيمن طلعت؟ دميانة أيمن طلعت هي فتاة قبطية قاصر تبلغ من العمر 15 عاما، اختفت في ظروف غامضة يوم الجمعة الموافق 29 إبريل الساعة 12 ظهرا. وكانت دميانة قبل اختفائها في طريقها للدرس من أمام مساكن إسكو في بهتيم، واتهمت أسرتها شابا باختطافها، وقام بإرسال رسالة لأسرتها عبر تطبيق الواتساب يبلغهم فيها أن دميانة صاحبته وبصحبته. واستغاثت على الفور أسرة دميانة أيمن طلعت برئيس الجمهورية السيد الرئيس عبد الفتاح السيسي والسيد وزير الداخلية وجميع الأجهزة الأمنية بسرعة التدخل الفوري من أجل عودة الفتاة لأسرتها ولمنزلها. ولكن قبل أي شيء، هل بالفعل ذهبت دميانة مع زميلها أو صاحبها زي ما هو بيقول؟ وهل هي تركت أهلها ودينها بسبب هذا الشاب؟ أسرة دميانة تطلب الدعاء والصلاة من أجل عودة ابنتهم المختفية. وطالبت أسرة وأصدقاء دميانة أيمن طلعت في رسالة لجموع الأقباط بطلب تكثيف الصلاة والدعوات من أجل عودة الفتاة القاصر دميانة طلعت لأسرتها سالمة ودون أي أذى، وسرعة التوصل للخاطف الذي لم يعلن عنه حتى الآن، ولم يعلن شيء عن هويته حتى الآن. وعلق أحد الأقباط على استغاثات أسرة دميانة إن مصر بلد الأمن والأمان، وإحنا عايزين نلاقي الأمان في بلدنا. واستجابت على الفور الأجهزة الأمنية لاستغاثات ونداءات أسرة دميانة والأقباط، وتحركت على الفور ليتم الإعلان منذ قليل عن التوصل لمكان دميانة أيمن طلعت، وأنها الآن بصحبة الجهات الأمنية وفي انتظار إنهاء الإجراءات القانونية قبل تسليمها لأسرتها. قيل قبل ذلك بنفس هذا الكلام ونفس هذه الألفاظ عن سيمون عادل التي كانت بالوراق. الحقيقة أين؟ لا نعرف ولا نستطيع أن نعرف. إعلام معتم وإعلام مظلم وأخبار مظلمة. الحزن والحسرة يسيطر على الجميع لحظة دفن بشوي وميرنا. ماذا حدث؟ سادت حالة حزن بمحافظة الإسكندرية بعد أن ودعت المحافظة الشقيقين بشوي وميرنا شقيق اللذين توفيا أثر حادث كبير أثناء استعدادهما لحضور حفل خطوبة شقيقتهما لقتل العريس والعروس بقى في العناية المركزة. ماذا حدث؟ خيم الحزن على رواد مواقع التواصل الاجتماعي وأصدقاء الشقيقين، حيث نعتهم بكلمات حزينة احتوت على حزن وربما صدمة مما حدث. دفن بشوي وميرنا أصوات الأجراس تدوي، ورود بيضاء في المقدمة وصور المفقودين تسبق الصناديق. هكذا كانت جنازة الأخوين التي حضرها المئات العشاق والأقارب بكنيسة القديس جورجيوس بغيت الجاية بالإسكندرية،
حيث نشر العديد من الأصدقاء مقاطع فيديو تسجل لحظة تشييع ودفن الطفل ثنائي وسط بكاء العشاق يرددون وداعا عزيزي. حادث وفاة أشقاء العروس. نشر شاب يدعى مينا عماد تفاصيل الحادث طالبا الدعاء لأصدقائه الذين تعرضوا لحادث مأساوي أدى إلى نقلهم للعناية المركزة خلال الساعات الماضية عبر حسابه الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي فيسبوك. ميري وخاطبها تعرض لحادث أثناء ذهابهما لإرسال إكليل من الزهور من شوية، وحالتهما لسوء الحظ كانت صلاتهما قوية، مؤكدين أن إخوة العروس بشوي وميرنا والمصور قد ماتوا بالفعل. مات المصور وتوفى شقيقهما بشوي وميرنا أخته أيضا. ميرنا شقيق طالبة الفنون الجميلة وشقيقها بشوي هؤلاء الإخوة الذين عاشوا في خدمة الكنيسة في فريق الكشافة شاهدوا من قبل الأصدقاء والأقارب ذو التشنئة الجيدة والمعاملة الجيدة. نشأوا تنشئة جيدة جدا وعاشوا معا وغادروا معا في جنازة مهيبة شاركوا فيها مئات من الأقارب ومئات من الأصدقاء. ولدينا صور من الجناز. رحم الله هذين الشقيقين، رحم الله مصر من كل حزن ومن كل أسى. أمور مؤسفة، أمور محزنة. لماذا هذا الضلال الذي يحل على جميع الشباب المضل الذي يحاول أن يعكر الصفوف بين الإخوة المسيحيين والمسلمين؟ هالة سرحان. وسؤال إيناس الدغيدي: اتجوزت هالة سرحان في السر؟ وإيناس الدغيدي أجابت بدون تردد وبكل جراءة: اضطررت أن أقول هذه المقالة لأشهدكم مدى تفاهة وسخافة الإعلام. قالت المخرجة المصرية إيناس الدغيدي عن قصة زواجها من الإعلامية هالة سرحان والتي فجرها المستشار مرتضى منصور في هجومه عليهما، وقال حينها إن إيناس الدغيدي وهالة سرحان قد تزوجا في باريس، الأمر الذي فجر جدلا. وقالت إيناس الدغيدي خلال استضافتها ببرنامج المتوحشة مع الإعلامية سالي عبد السلام والذي يذاع عبر فضائية أن زواجها من هالة سرحان شائعة ومفيش حاجة ومفيش حد بينجح من غير ما يتحدف بالطوب، وخاصة المصريين والعرب بيحبوا يحدفوا الناس بالطوب. وعن التصريحات التي أدلى بها المستشار مرتضى منصور والذي روج لشائعة زواجها من هالة سرحان، قالت مرتضى منصور: بتاع فرقعات وهو صديقنا ولكن لازم يقول إفيه، ودلوقتي مفيش صحوبية ولما بشوفه بسلم عليه. ووجهت المخرجة إيناس الدغيدي رسالة خاصة لهالة سرحان قالت فيها: الأيام الحلوة اللي بيني وبينك عمرها ما هتتنسي، محدش هيوقع ما بينا تاني أبدا. إيناس الدغيدي بعشق عالم الرجالة. وفي سياق آخر كان قد حلت المخرجة إيناس الدغيدي ضيفا ببرنامج كلام الناس في رمضان والذي تقدمه الإعلامية ياسمين عز والذي يذاع على فضائية MBC مصر، في حوار تحدثت فيه الدغيدي عن الكثير من المحطات الفنية الهامة في مسيرتها. وقد تحدثت إيناس الدغيدي عن الفنان أحمد زكي وقالت: كان صديقي جدا وكان جاري وبيجي ويقعد في البيت عندي، وكان متعب في التصوير لأنه كان بيكون قلقان دايما متوتر من كل أفلامه. شكرا لكم أحبائي وأعزائي، ولكم مني كل الحب والتقدير، ونهنئ أخوتنا المسلمين مرة أخرى بكل بعيد الفطر المبارك، ويجعل مصر في سعادة وهناء. لا تنسوا اشتراككم في القناة، قناة الملكة والأمير. شكرا لكم ولمحبتكم.